عيش لنفسك ولا تجامل الناس. كل طيحتنا وادم ساومتنا وما فكرنا نعرف. قواك الله خالي. قوى حيلك يا شلون العزيز؟ والله نحمد الله بخير. شنو اليوم؟ انا الضيم اليوم تكه. زيتون. تكه الكوك هذه لازم نداريها بخبزه حجي. وين تبي؟ والله لازم نداريها. وها شنو شدك هنا؟ وين؟ هنا هنا. وين؟ هنا الضيم. لحم لحوم. ليش كل لحم ابيض؟ شو مسوي له؟ بالليمون. وين تبي؟ انصلخ لقدام. وهاي هنا. وهنا واعي هنا. ابوي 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 يابا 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 يابا. عركم؟ لا لا تلطم. اوقف دقيقة، وين الخدمة هنا؟ هذا لازم الخبز تسوي لها. هاي. ما تقطع هيك قطعتين. نعم. تغلط. شايف اقراص البطيطه؟ اي. شو يصير هذا راح عندنا؟ اي. اقراص متقرصه. اقراص خبز مو قاص مو راس، لا اقراص شلون؟ ترجع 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 ردود، ترجع ردود تقصها وش تسوي لها؟ وين تبغى قمت امطق. هذا لا يكون ان يكون. سمعت شلون؟ هذا لا يكون ان يكون، يعني شنو؟ يعني هذا الشيء مستحيل، ما حد يسوي هاي اللقطة. طرقه سوداء. استعجل خالي قمت امطق. حتى انا قمت امطق. مطق مطوق. يا بويا. الهجوم يبدا بعد قليل. انا هاي شوفت الصفحة هاي. وهنا هذا الرشاد الزين. وهنا ايش عندك؟ رشنا رشنا شوي، رشنا عذبنا. رشنا شوي رشاد لا على شو اسمه. كرافس يخربها. لا رش رش هنا هنا. كرافس مع النزول، مع النزول، النزول العالمي. شوف شوف وين تبغي؟ ايش عندنا هنا؟ هذا شنو؟ فجل فجول. وين تبغي؟ وهنا وصل بصول ويجي هنا الكراث حجي. ويلي يا لا خالد شوفكم بعد المسح. وانت بس وين هنا شاي؟ تعال هنا. خالد وين وصلنا؟ بدينا هسه، بدينا حطيناهن على الطابوجات. والله هسه بدا الزواج. راوين راوين منظر، قلب لي قلب لي شوية. هذا اول واحد يقلب لي ابو الشحمه. شو انتهيت تحت؟ انا بعد ما اقدر. لا. داتك هذا وقع، هو حسدته هذا رحت. ايه بس هذا دخلتنا. ها؟ والنوم نجيب الشاي، شاي الفحم يدق بالفحم. وبعدها شو نسوي؟ شو نقول له؟ نقول له دير خالي دير. ويلا.